السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم معلمة الفنون البصرية مهان الشيخ. النهاردة يا حبايبي هناخد درس جديد عن الطبيعة الصامتة بقلم الرصاص. رؤية المدرسة إعداد فتيات متعلمات مبدعات قادرات على بناء مجتمع واع متحضر محافظة على أخلاقه وقيمه ومستخدمة للتكنولوجيا الحديثة. قيمة الشهر عن المشاركة، قيمة الأسبوعية عن الصدق. أهداف درسنا النهاردة يا حبيباتي، أول حاجة أن تتعرف الطالبة على مصطلحات الرسم والتصوير، ده الهدف المعرفي. تاني حاجة أن تستشعر الطالبة القيمة الجمالية في الرسم، ده الهدف التاني. تالت حاجة أن ترسم الطالبة لوحة باستخدام القلم الرصاص موضحا الظل والضوء في الرسم، وده الهدف المهاري. نيجي على أول مصطلح معانا في درسنا النهاردة، الرسم. الرسم هو فن مرئي وتشكيلي يتم فيه التعبير عن الأحاسيس والأفكار والأشياء والمواضيع بواسطة الأشكال والخطوط والألوان. نيجي على المصطلح الثاني في درسنا النهاردة، ما الفرق بين الرسم والتصوير؟ الرسم هو مجموعة من الخطوط والنقاط المرتبة بطريقة معينة مستخدما قلم الرصاص أو الفحم لإنتاج عمل فني مبتكر. ده الرسم. طب التصميم هو استخدام الألوان على السطح مثل الورق أو الخشب أو القماش لإنتاج عمل فني تصويري. نيجي على المصطلح الثالث في درسنا النهاردة، هو من أشهر الفنانين الذين اهتموا بالظل والضوء هو ليوناردو دافنشي. من أهم أعمال دافنشي، أول حاجة موناليزا، تاني حاجة رأس امرأة، تالت حاجة غرفة البرج، رابع حاجة حداد جميل، خامس حاجة العشاء الأخير. نيجي على أول سؤال في درسنا النهاردة، فرقي بين الأعمال الفنية التالية من حيث الرسم والتصوير. نيجي على السؤال التاني في درسنا النهاردة، اختاري الإجابة الصحيحة. من أشهر الفنانين الذين اهتموا بالظل والضوء هو ليوناردو دافنشي أم جان فرانسيلو ميلي؟ نيجي على الأدوات اللي مستخدمة في درسنا النهاردة، أول حاجة كراسة رسم بيضاء، تاني حاجة القلم الرصاص، تالت حاجة الممحى، رابع حاجة المسطرة. السلام عليكم. احنا دلوقتي هناخد درس جديد. احنا الأسبوع اللي فات رسمنا الفازة أو الجرة بالظل والضوء. المرة دي احنا هناخد نفس الدرس اللي هو الظل والضوء، بس هنستخدم بقى حاجات تانية، هنرسم حاجات تانية. يعني مثلا هنرسم علبة عصير أو لبن ومعاه تفاح وبرتقال أو موز زي ما انت عايز، عشان نعرف بعد كده كيفية رسم الظل والضوء. أنا أول حاجة مثلا هعمل علبة لبن أو أي علبة عصير،
بالشكل ده كده. طبعا انا المفروض هقفله من هنا، بس انا كده كده هرسم حاجات قدامه. هاجي مثلا هنا هقفلها بالشكل ده كده. تمام. هاجي هنا هرسم تفاح او موز زي ما انا عايزه، بحيث ايه يبقى في واحده هنا وفي واحده هنا. هنا هرسم مثلا تفاح، طبعا احنا رسمنا تفاح قبل كده. انا هنا رسمت التفاح، جاي هنا وهرسم ايه الموز. بالشكل ده كده. انا دلوقتي اهو خلصت ايه رسمه. هبدا بقى ايه، ابدا تظليل. هنبدا دلوقتي زي ما قلنا إن هنظلل. انا هخلي هنا الاضاءه بتاعتي، يعني اشعه الشمس تبقى جايه كده، وهنا هيبقى بحيث هيبقى هنا النور وهنا ايه الظل. اول حاجه ابداها هنا هيبقى غامق زي ما احنا اتفقنا، يبقى غامق هنا وفاتح ايه الناحيه التانية بالشكل ده كده اهو. بغمق هنا، بعد كده ايه افتح بالشكل ده كده اهو. بحيث اهو بالشكل ده كده، هنا غامق وهنا افتح وهنا افتح. بالشكل ده كده اهو. بالشكل ده كده صللت الجزء دي. هبدأ بقى ايه اصلل الجزء ده. انا عايزه بس اقربكم حاجه. انا كنت عامله هنا خط، الخط ده انا هبدأ ايه اغمقه عشان يبان ان ده خط، يعني بالشكل ده كده.
هتلاقوني ببدأ بالخفيف اهو، بحيث ايه اتقل براحتي. انا هنا تقلت جامد، اخفف. انا خلصت اهو الجزء اللي قدام، هبدأ في ايه الجزء اللي في الجنب ده. بالشكل ده كده. بالشكل ده كده اهو. لو لاحظت هتلاقوا ان انا بلون الاول بالالوان الخفيفه، بلون بالخفيف اهو، بعد كده اتقل في النقط اللي انا عايزه اتقل فيها. هندخل دلوقتي على الميه. اول حاجه اعملها اتقل الجزئيه دي، اهي. والجزئيه دي هتقلها برضو بالشكل ده كده، وهتقل الجزئيه دي برضو. بالشكل ده كده. بعد ما تقلت بقى هرسم بالخفيف اهو، خفيف. بعد ما لونت بالخفيف هبدأ بقى ايه ادقق،
يعني مثلا الجزئيات المفروض هتقلبها عشان الظل بتاع العلبة اهو. هصور برضه الجزئية دي اهي. خلصت الموت هبدأ ايه التفاح، هعمل زي ما انا عملت هنا، هتقل عليها بظل اللي هو التفاحة في اللون، تخفف اللون خفيف اهو خالص. بصل التفاح اهو لون خفيف، ابدأ بقى ايه اتقل هنا. انا خلصت اهو الرسمة، بس ايه بحاول اسيح الخطوط، بسيحها اهو. وبكده انا خلصت اهو رسمتي. شايفين الاضاءة، انا خليت الاضاءة هنا، فخليت هنا فاتح فاتح فاتح. لو هعمل الاضاءة هنا يبقى هنا اللي فاتح وهنا اللي غامق، العكس. لو هتعمل الاضاءة في النص يبقى هنا غامق وهنا غامق، وفي النص بيبقى ايه فاتح. كده ان شاء الله نقابلكم الاسبوع الجاي في درس جديد ورسمة جديدة، وشكرا لكم.